صمدا سرمدية بالجلال وحده لا شريك له وحده لا فريق له ولا مضيق له وحده لا مضارع له ولا مضارع له ولا مقابل له ولا مساوي له ولا جلد بلد ولد نزد عزد تعب عيب عيب كيت نيت نسم نسل له ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا من الذل ولي لا ولا من الكل أزي لا ولا من العزام وزي لا ولا من الإطعام نزي لا ولا من الكفر وزي لا ولا من الجزء أزي لا ولا من نسب وسب تعب أتب جتب ولد لا جدد لا نسب لا كيف لا ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا فريق له ولا مزيق له ولا جسد له ولا ضد له ولا عد له ولا ند له ولا كد له ولا كسل جزل غفل جزالة جهالة لا ولا جمازة لا ولا نماءة لا ولا إنابة لا ولا إناءة لا ولا تلاوة شزاوة نزاوة إذاوة عداوة مزية نزية رزية لا ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له من يشرك به أو يتوكل على ذات غير الله أو يتوسل بغيره من قبر وجدر ونذر وشذر ومزر وبر وبهر وعذر ونزم ذا عدل ذا نزم ذا جزم ذا جسم ذا روح ذا كذو ذا وجوه ذا بزو ذا بطو ذا بطش وبطن سواء كان نبيا وليا هبيا تقيا نزيا وزيا عليا نبيا جزيا شفيا وريا رفيا عظيما نظيما درا يتيما بهرا معينا بصغر مبين بطهر جزيم بنظم عظيم بفقر مزيم بحسب جزيم بشذب نزيم بشرب نزيم ببهر ليم ببهر معين بجسم نزيم بجسم كريم بلسان عظيم بنظم جزيم بكتف وجتف لسان عنوان إعلان وأزمان وعددان سواء كان إماما وإنعاما وإعلانا وإتعانا وإتبانا وعنوانا وعثمانا إيمانا وكفرانا وسعيانا وغسيانا إنسانا أو حيوانا بالجزم بالنزب والوسب ينجزب العزب فالجزم في البر والبحر والجزم النصر ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أو يتودد بغيره أو يتحبب بغيره أو يتوسل إليه بذات من ذوات غير الله سواء كان نبيا سواء كان ذا نبيا ذا عزيا ذا رفيا ذا أبيا ذا عليا ذا دقيق ذا صديق ذا نزيق سواء كان قريبا أو بعيدا عزيبا أو مريدا أيتانا أو شيطانا أزما أو نزمانا أو بسبل وعزم حزاكة وفتانة ومتانة وديانة وأمانة وبحجة وبلجة وبعدة وبمدة وبأمة وبقسمة وقسامة ونزامة وإمامة وصباحة وملاحة وبحسن وبغسن وبعزم وبوطن وبعدل وبنسل وبجزل ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مؤيدنا وقيدنا سيد
عدد ساداتنا عباداتنا اطاعاتنا ریاضاتنا تلاواتنا مکاناتنا رونق جدراننا وجناننا ولساننا وانساننا وانواننا وانواننا وجناننا وازارنا ونظامنا ومزامنا رونق ادبارنا رونق ذاب الجدنل حجته الطاهرة القاهرة الباهرة الجامرة النازمة سطوته القاهرة الجازرة النازمة الغالبة حجته القاهرة على المشركين والمبتدئين والمنافقين والبدعيين والرفضيين والشلويين والشلوبيين والأزبيين والإباهيين من الكفرة الفجرة من البددة العظمة من الزلمة الزنمة من الجزمة النزمة ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا فريق له ولا مزابر له ولا صبر له ولا زبر له ولا عذر له ولا نظر وزر وزر عذر جيب كيت زيت لا ولا جذب ولا إمارة لا ولا نظامة لا ولا جذبة لا ولا نسبة لا ولا حبة لا ولا أزي لا ولا قسم لا ولا قسامة لا ولا مقاسم لا ولا معاذي لا ولا معاذر لا ولا معاوي لا ولا مقابل لا بصدر جزيم ببقر نزيم بقدرة جلية نزية وزية ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا من هو متفوق في لساننا وبياننا من هو محبوب في آياننا وقرآننا من هو منظوم في بياننا وأطواننا من هو محمد ومحمود ومرضو ومجزو ومرزو ومجزو وممنون ومحمود ومحبوب حامد بمحمد حميد بمحمد أحمد بمحمد عابد ومحمد عابد بمحمد محمد بالعبادة محمد الإطاعة محمد بالرفاقة محمد بالإمامة محمد بالوداية محمد بالوقاية محمد بالحجة محمد بالسنة محمد بالحزمة محمد العزمة محمد بالوطمة محمد بالحسابة محمد بالكتابة محمد بالفقارة محمد بالسيادة محمد بالبشارة محمد بالنسل محمد المؤجمل ثم نشهد أن سيدنا وسيدنا سيدنا وأسعدنا سيدنا ومسعودنا سيدنا سيد سعدائنا علمائنا شرفائنا عظمائنا خلتنا أخلتنا أئمتنا إماما أعظم محمدا عبده ورسوله